جفاني ما نطق كلمة ولا حتى تعذر. ليه؟ هو اللي زين أيامي وراح وشانت أيامي. جفاني قبل لا ودع عيونه ولا حب إيديه، وبكيت من الجروح وطاحت من عيوني أحلامي. فقدت المرحبة والضحكة الحلوة ويا لبيه، من لسانه ما كان إلا علاج يشفي آلامي. يقولون اترك اللي يتركك، وأقول ما يمدي. أنا لو ما عذرت ظروفه عذر باقي هيامي. قسم بالله لو شاف الدموع اللي بلت مغليه، سجد حزن وركع ألم وتعب روح وسقط رامي. يا ليت اللي جاني في غيابه يوم غاب يجيه، ولكن مالي إلا الصبر حتى تضحك أيامي. يا ليت الصدفة تجيبه على دربي وناظر فيه، أحس أني بطير من الفرح لا مرمي.